اذكى خمس شعوب في العالم، واللي في المركز الاول دولة ما تطيحش لك على البال. في المرتبة الخامسة حسب تصنيف شركة فوربس الشعب التايواني، وما يمكنش تجيك غريبة لان هاد الناس اخترعوا لنا اهم واكثر الصناعات تعقيدا في العالم، وواحدة منهم هي صناعة الرقائق الالكترونيه. بالمناسبة هذا سبب واحد من علاش الصين باغا تحتل تايوان وعلاش امريكا كتدعم تايوان باش تدافع على نفسها وتبقى مستقله. وفي المرتبة الرابعة كوريا الجنوبيه، اما في المرتبة الثالثة هونغ كونغ. ترى الاسيويين كنحس بهم بحال شي فضائيين. وفي المرتبة الثانية دولة الصين، يعني الشعب الصيني اللي خارجه منهم هونغ كونغ وتايوان خداو بوحدهم ثلاثة ديال المراكز من اصل خمسة ديال اذكى شعوب في العالم. اما بالنسبة للمرتبه الاولى هي الجزيرة اللي كانت عبارة عن مجموعة من الصيادين، دولة سنغافوره، وهذا الشيء ترجع لنجاحهم بنسبة كبيرة في اهم المجالات بحال الاقتصاد والتعليم والصحة وغيرها من المجالات المهمة الاخرى. في مده قليله من بعد ما كانت تخلت عليهم ماليزيا سنة 1965 وخلاتهم بحال شي رضيع وسط صحراء مليئة بالعقارب والثعابين، وتحولوا من هكا لهكا، وهذا الشيء كامل فقط في مده 50 سنه.